السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. خياتي، شوفوا اليوم جيتكم بوصفه خفيفة ظريفة، تقدروا تحضروها للغداء ولا العشاء. هنا درت وصفه على طريقتي بالروز وبحبيبات تاع بطاطا. شوفوا واش كان عندي خضرة انا استعملته اليوم. شفتوا كي يقعد لكم الخضرة هذيك الاخرانية ولا حاجة خفيفة هكا قبل ما تعاودوا القضيان، جيت دبرت بوصفه هكذايا. شوفوا، رحيت حبه بصل مع حبيبه طوماطيش وحبيبه تاع زروديه كانت قعدت لي، يعني نقول لكم الصراحة انا برك المقطع راح لي. جيت قليتهم شوية زبدة وزيت، وكان عندي شوية poulet haché هكا في ال congélateur حطيته يتقلى معاهم، ومن جهة قعدت لي هذيك الحبيبة تاع البطاطا صغيرة، هيا قلت ندير بها هاد الوصفة وحاولت نديرها صحية قد ما نقدر. هنا حبيبات تاع البطاطا مور ما كنت غسلتهم bien، بالطبع جيت حطيتهم هكا في الماء يغليو، زدت لهم شوية ملح، وهنا راني ناسيزوني حتى في القدرة تاع في الطنجره تاعي، يعني تاع la sauce تاع الروز. هنا درت شوية ملح، زدت مغرفه صغيرة تاع طوماطيش concentrée، زوج وريقات تاع الرند بعد ما غسلتهم bien sûr، شوية عكري، شوية تاع راس الحانوت هكذا، وشوية تاع فلفل كحل هكذا، ونحطهم يتقلاو مليح. هكذا نحاول راني نفتح في هذاك ال poulet haché. ومن جهة انا كنت غسلت الروز bien sûr، الروز يتغسل مليح، يعني حتى تشوفوا الماء تاعو بدا يصفى باش نحيولو هذاك l'amidon كامل وباش يجي هكا مزربعه. انا الروز تاعي هنايا غسلته وقطرته، ما غليتوش، حنطيبو مباشرة في la sauce هادية. ما قلت لكم غدا خفيف ظريف. انا كيلت بهاد الكاس، والروز يعني كان عندي هنايا حوالي قيس زوج كيسان، يعني زوج كيسان غير هكا moins un doigt، وكل كاس نديرولو زوج يقابلوه زوج كيسان تاع الماء. هنا روز بسمتي هكذا. انا نحب نخليه يتقلى شوية فقط باش هذاك الروز يرفد هذوك النكهات تاع هذاك المرق تاعي. من بعد نضيفولو قلت لكم كل كيلة تاع روز بزوج كيلات تاع ماء. انا درت حوالي تقريبا 4 كيلات، تقريبا 4 كيلات تاع 4 كيسان تاع ماء هكذا. انا نقصتلو كامل، غطيته وخليته هكذا حتى يطيب لنا. من جهة واحدة اخرى كانت البطاطا هذه تاعي كانت دخلتها هكا بالموس لقيتها طابت، واش درت جيت نقشرها هكذايا. انا راهي بزاف سخونة، خلوها شوية تدفى ونحيوها، يعني شوف حتى تنحاها لك القشرة بكل سهولة، ما تاخذش بزاف معاكم وقت. هاوليك. ومن بعد وجدت انا شفت كاين شوفوا حبيبات شوية كبار قطعتهم هكذا، كاين حوالي على 4 وعلى 2 هكذا. انا شوفوا مازال هذا فيا مازالها ولا غير سخونة، يعني البطاطا خاصة للداخل تشد سخانه. قلت لكم انا هنايا الحبيبات تاع البطاطا اللي كيقعدوا لي جيت ندير بهم وصفه هكذا. نجيو دركا نوجدو l'assaisonnement تاعهم، assaisonnement هكا حاجة خفيفة باش يدوزنوا ويجوا تجي بنينه. عندي هنايا كانت عندي نسحب هكا قارص ما درتهاش كامل، يعني حوالي قيس، نقولوا قيس مغرفه كبيرة تاع قارص، ولا même pas مغرفه بالك تاع قهوة هكذا معمره. نزيد لها هنايا شوية ملح وشوية تاع راس الحانوت، شوية تاع كري، شوية فلفل كحل. هنايا تقدروا اللي يحب يضيف شوية اللي حبه زعما محمرة يجي هذاك التحمر، حمرا بزاف هكايا foncé، تقدروا تزيدوا حتى شوية طوماطيش en boîte، ما تكتروش يعني شوية برك تحلحلوها في هاد. انا هنايا ما استعملتهاش، استعملت غير كيما نقولوا البابريكا هدايا ولا العكري وحلو، تقدروا ديروا حتى العكري حار. ودرت شوية زيت زيتون، زيت زيتون. لازم هكا واحد زوج مغارف كبار حتى ثلاثة، يعني على حسب الكمية. وجيت حطيتها هاد l'assaisonnement على البطاطا. تقدروا تزيدوا حتى اعشاب عطريه. انا هنايا زدت زعتره هكذايا من الفوق وحركت كلش. هكذا قسمت يعني هذيك البطاطا كامل تتغلف بهاد l'assaisonnement. قلت لكم حاجة خفيفة ظريفة. انا درتها شوفوا في ال air fryer، درت papier cuisson. Bien sûr تقدروا تحطوها في ال four عادي وتشعلوا لها من الفوق وتحطوها تتحمر لكم. وزيد بزيادة ما تاخذش وقت، يعني parce que هي البطاطا هنا راهي طيبة، يعني نحوسوا هذيك التحميره فقط. هنا دخلتها ال air fryer، درتها على 200 درجه، قلت لكم للتحميره فقط. وهنا زدت شوية تاع مارغرين. يعني في الحق انا قلت لكم حاولت هاد الوصفة تكون هكايا حاجة صحية. نحيو شوية نبدلو على القليان هكذا، وشوفوا كيفاش تحمرت لنا، يعني جت ما شاء الله. انا هذاك الروز تاعي مر ما طابلي وطفيت له، خليته شوية ارتاح، وجيت زينته هكا في الطبق ودرت له شوية معدنوس وشوية هذيك تاع البطاطا sautée هكايا محمرة. كما قلت لكم غداء صيفي بامتياز وخفيف ظريف، شوية معدنوس للتزيين، وبالصحه والهنا ان شاء الله. نتمنى تكون عجبتكم وصفه وتدبيره تاع اليوم. سلام.